السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة صيانة. النهاردة إن شاء الله هنكمل موضوع الغسالات. إحنا معانا النهاردة غسالة شارب وتورنيدو. تمام، الغسالتين مع بعض. على فكرة بس الغسالات اللي إحنا بنقولها ديت اللي هي الأوتوماتيك كاملة، يعني اللي هي اللي بيبقى في الجنب، مش اللي فوق أوتوماتيك. ماشي. أول حاجة النهاردة معانا غسالة شارب. هنشوف إيه المشكلة أو الرموز يعني اللي بتدينا أعطال. أول حاجة معانا A01. ايه المشكلة بتاع E01؟ المشكلة في قفل الباب، يعني القفل بتاع الباب هو اللي فيه المشكلة. E01 ان اللوك بتاع الباب، بلاش القفل بتاع اللوك بتاع الباب هو اللي فيه المشكلة، اللي هو بيقفل الباب. تاني حاجة معانا E02. ايه معلش E02 ضعف الماء او عطل الوقف او اتساخ الفلتر. المية ضعيفة، المية اللي داخلة للغسالة ضعيفة. يا إما الفلتر اللي هو في السونايت مسدود، أو الحنفية بيبقى فيها، في حنفيات بيبقى فيها فلتر برضه بيبقى هو مسدود، أو يا إما الخرطوم متني، أيا كان يعني المية ضعيفة. ماشي. تالت حاجة معانا E03. المشكلة في منظومة التفريغ. منظومة التفريغ اللي هي إيه بقى؟ يعني إيه منظومة التفريغ؟ اللي هي المضخة اللي هي اللي بتنزل المية، اللي هي المفروض الترومبة يعني بالعربي كده. الترومبة فيها مشكلة، يعني مفيش صرف، الصرف مش شغال. اللي بعده معانا E04. ديت زيادة مستوى الماء، غرف الماء أو الطوافة. غرف الماء اللي هو اللي كان بيتكلم عليه فوق، اللي هو السونومايت، يعني اللي هو دخول المية. السونومايت هنا بقى في E04 ديت اللي هو بيدخل مية باستمرار، شغال على طول. فوق كان المية ضعيفة، مفيش مية بتخش. انما المره دي هو بيدخل ميه باستمرار على طول على طول. او الطوافه ديت اللي هي اللي مسؤوله عن مستوى الميه، اللي هو اول ما بيجي مستوى معين يروح دخول الميه يقف والغساله تشتغل. يعني يا ده يا ده في مشكله او ده في مشكله. حاجه تانية اللي بعده E05. عطل حساس الهيتر. يعني الحساس اللي هو بيقيس سخونة المية اللي في الغسالة هو اللي بايظ، هو اللي فيه المشكلة، بيدي قراية غلط أو بايظ أو مش شغال خالص. اللي بعده إيه معلش أنا آسف، E06. عطل في مقياس سرعة الموتور. الموتور الغسالة بتاع اللي هي الأوتوماتيك ديت بيبقى فيه في ظهره كده حتة سودة كده في الظهر، بتقيس سرعة الموتور. هي دي اللي بتبقى فيها المشكلة يعني. اللي بعده E08. عطل الكارت في منطقة التكوين، تاكوميتر تاكوميتر التاكوميتر أو الموتور الرئيسي. يعني بيقول لك التاكوميتر دوت حاجة في الكارتة هي اللي بايظة، اللي هي ممكن تكون هي المسؤولة عن الموتور، يعني هي شكلها كده، أو الموتور الرئيسي. اللي آخر حاجة معانا في الغسالة توشيبا E10. E10 عطل الطوافة أو التوصيلات التابعة لها. يعني السلوك اللي هي داخله للطوافه اللي هي بتقيس مستوى الميه، اللي هي الطوافه اللي بتقيس مستوى الميه هي اللي بايظه، او التوصيلات بتاعتها مقطعه فركه سلوك او اي حاجه، ايا كان يعني. دي بالنسبه كده لغساله شارب. نخش بقى على غساله تورنادو. مش هو تقريبا نفس الاعطال، يعني هي تقريبا نفس الاعطال يعني، بس برضو نشوف. E01 العطل في الباب او اللوك. هنا فوق برضو كاتب لي E01 المشكله في قفل الباب. ماشي ماشي. اي 02 ضعف مصدر الماء او عطل الولف او الفلتر. ماشي. فوق ايه؟ اي 02 ضعف الماء، هي تمام، يعني هو العطل هنا هو اللي فوق. اي 03 المشكله في منظومه التفريغ. فوق ايه؟ اي 03 المشكله في منظومه التفريغ. ماشي. اي 04 زياده مستوى الماء او عطل الولف او الطوافه. ماشي. اي 04 زياده مستوى الماء او ولف الماء او الطوافه.
سميع بيه. ماشي. E05 عطل حساس التسخين. حاضر. E05 عطل حساس الهيتر. فرقت. لا هي هنا فرقت صراحة، يعني هنا حساس الهيتر وتحت حساس التسخين، يعني مش عارف هل التسخين غير الهيتر، ما علينا. E06 عطل بالموتور او التاكوميتر E06 عطل في مقياس سرعة. لا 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 لا, لا. هنا اختلف بقى. هنا E06 عطل في مقياس سرعة الموتور. تحت E06 عطل بالموتور او التاكوميتر. استنى ثانية واحدة. عطل في مقياس سرعة الموتور. هي ممكن يكون هو مسمين التاكوميتر ده هو سرعة الموتور. لا طبعا. ماشي. E08 عطل بالموتور او الكارت. E08 عطل الكارت في يعني تقريبا هي يعني. E10 عطل الطوافة او الولف. عطل الطوافة او التوصيلات التابعة لها. نستفهم من ده ايه؟ ان هي الكارتة دي كارتة التوشيبا. هي نفس الكارتة بتاعة التورنادو. مفيش فيها اختلاف كتير، يعني هي نفس الكارتة، هي دي نفس الأعطال. فمعنى كده إن التورنادو منتج كويس جدا برضو، زيه زي التوشيبا بالظبط، مفيش فيه أي مشاكل خالص. كده احنا قلنا لكم غسالتين اللي هما التورنادو والتوشيبا. تمام. ان شاء الله برضو الفيديوهات هنكمل لكم بقيه الغسالات، كل انواع الغسالات ان شاء الله هجيبها لكم، واقول لكم ايه الاعطال كلها باذن الله. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.